وعلى والديك وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب إني مغلوب منتصر. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان عليك البلاء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. माशाअल्लाह हाफिज साहब ने बहुत अच्छी बात की, बहुत हाफिज साहब की काफी रुचि भी है।